ومن بعد عندنا البوست نيميرو 2 اللي هو التيراسمون. داكوغ. الوغ التيراسمون اش كعندنا فيه؟ عندنا فيه لو ديبلي اي لو رومبلي. هنايا عندنا لو رومبلي. داكوغ. الوغ نجيو هنايا لو ديبلي. الوغ لو ديبلي عندنا فيه لو ديبلي سي كوا؟ هو الحفير، يعني كالحفير اننا كنحفرو بزاف د الحفر وكل حفرة عندها سمية. داكوغ. الوغ نجيو مثلا فوي اون بلان ماس و فوي اون اكسكافاسيون. الوغ فوي اون بلان ماس و فوي اون اكسكافاسيون هي واحد الحفرة مثلا عندنا هاد البقعة أرضية كاملة، هاد البقعة أرضية هي اللي غادي نبنيو مثلا كنحفروها كاملة على واحد الارتفاع. داكوغ. الوغ فوي اون بلان ماس ديما كنحسبوها اون متر كوب. ديما الفوي اون بلان ماس ديجا لو ديبلي كامل كيتحسب اون متر كوب هو لو رومبلي. الوغ بالنسبة للديبلي كيما قلت لكم، الوغ فوي اون بلان ماس ميزوري اون متر كوب سي ان terrassement réalisé sous la totalité de l'emprise du futur bâtiment sont utilisés dans deux cas. Dégager des volumes de sous-sol enterrés ou semi-enterrés. مثلا اللي كان عندنا لي sous-sol كنديرو واحد الحفرة كاملة باش نديرو sous-sol. Lorsque le terrain n'est pas suffisamment porteur, on réalise une dalle pleine armée ou un radier. مثلا اللي كان عندنا هذيك الارض ما كتقدرش انها تهز لينا الباتيمون، كنقدروا اننا نحفروا حفرة كاملة وكنديرو بلاص ما نديرو لي سيميل او لي سيميل فيلونت كنديرو سيميل كاملة طبلة، كنديرو طبلة كاملة باش نديرو لو غاديي ديالنا. هنا باغ اكزومبل يقدر انه واخا حفرنا هنا يقدر اننا مثلا هاد لاوتور كامل ديال السوسول عاد من بعد غادي نحفرو لي سوميل. الوغ هاد لو بلون يعني اولى ان هذا ماشي بورتور ونقدروا اننا نديرو كامل هنا ان غادي اللي هو جينيرال نديرو واحد السوميل كبيره على توت لا توتاليتي ديال التيران وديك الساعه كنحسبوها. هنا عندنا terrain à construire يقدر انه يكون terrain على هاد الشكل او terrain بهذا الشكل. يعني في الحفير ديالنا يقدر يكون terrain ébouleuse terrain tendre يعني فيه داك الميل و terrain très compact. الا كان très compact هو هذا اللي كيكون واقف بحال هكا كيكون terrain واقف. ولكن دي فوا يقدر يكون ميل لينا يعني على حساب لا ناتور ديال الارض اللي عندنا، حيت حنا كنحفروا مثلا وخصنا ننزلوا بحال هكا لو terrain. داكوغ. الوغ نجيو هنايا بالنسبة للكالكول ديال هادي الحفير ديالها كنديروه لا لونغور اللي هي هادي ضرب لا لارجور وضرب هاد لا هوتور. بغينا نحسبو الفوليوم ديال الدبلي. الوغ لا لونغور ضرب لا لارجور ضرب لا هوتور. داكوغ. الوغ لا لارجور هنايا عندنا ضرب لا لونغور ضرب لا هوتور من هنا لهنا. اوكي. سينو الا كان عندنا التيران بهذا الشكل كنديرو لا سيرفاس الأولى لا سيرفاس التحتانية كنزيدو عليها لا سيرفاس الفوقانية كنزيدو عليها الجذر ديال السيرفاس الفوقانية زائد السيرفاس التحتانية وكنقسمو على 3 ونضربوها في الارتفاع. داكوغ. غنجيو هنايا فوي اون ريغول او اون فوندو او اون طرونشي. الا كان عندكم مثلا فوي اون ريغول او اون طرونشي هي واحد الحفرة مثلا عندنا التيران وتنحفرو واحد الحفرة اون ريغول، حفرة دايرة على التيران كامل هاكا هذه كتسمى فوي اون ريغول او اون طرونشي. Alors mesurer au mètre cube, c'est une feuille linéaire creusée à l'endroit où les murs de la construction vont s'élever. Alors le فرق ما بين fouille en tranchée ou fouille en rigole, alors le فرق c'est la largeur ديال الحفرة ديالنا. alors باش نحسبو مثلا عندنا واحد البقعة أرضية وحفرناها كاملة en rigole بحال هكا هي هادي فحال تنشوفوها من الفوق هي هادي. الوغ إلا درنا واحد لاكوب قطعنا من هنايا وبانت لينا هاد لاكوب بان لنا هاد لو طرونشي هاد الحفرة هادي. هاد الحفرة هادي مثلا بانت لينا بغينا نديرو الكالكول ديال الفوليوم ديالها غنقدرو اننا نقسمو لا لونغور على جوج. مثلا عندنا هاد لا بارتي وهاد لا بارتي فحال كنديرو لا لونغور كنضربوها في لا لارجور وكنضربوها في لا هوتور ديال الحفرة. داكوغ. و بيان سور كنضربوها في لو نومبر اليمون لحقاش عندنا هادي وعندنا هادي فحال نضربو جوج في لا لونغور فوا لا لارجور فوا لا هوتور نجيو لهاد الفوليوم ار.
داكشي اللي بقى لينا ما نحسبوش من هنا. علاش؟ لحقاش حنا ديجا حسبنا هذا كامل من هنا حتى لهنايا. فاش غادي نبغيو نحسبو غادي نحسبو غير داكشي اللي بقى لينا. لا لونغور اللي هي من هنا حتى لهنا كنضربوها في لا لارجور اللي هي وكنضربوها في لا هوتور اللي هي h. نجيو دابا الفوي اون بوي اللي هي حفرة بحال البير. mesurer au mètre cube. Alors الفوي اون بوي راه أغلبية كيكونوا لي semelles isolées. Alors c'est un terrassement de petite surface et de grande profondeur. Le bon sol est situé de 3 à 6 mètres de forme cylindrique au carré. On les remplit de gros béton sont utilisés dans deux cas. D'accord? Alors, إما كنحتاجوهم pour construire des bâtiments très importants. مثلا لما كنهضروا على 3 حتى 6 مترو راه كتحفروا 6 مترو ديال الفوي اون بوي. alors ملي كنوصلوا حنايا ل 6 مترو في الحفير ديالنا ما تنبداوش حنايا السوميل من 6 متر، يعني ماشي كنديروا السوميل ديالنا عاد كنطلعوا البوطو. نو اش كنديروا كنعمروا 6 مترو، كنعمروا 5 مترو تقريبا كنعمروها كلها غرو بيطون، وكنبداو بال1 متر اللي كنديرو فيها السوميل وكنطلعوا فيها الباتيمون ديالنا عاديه. alors pour construire des bâtiments très importants إلا كان عندنا des bâtiments اللي كانوا الشارج ديالهم ثقيل ou pour aller chercher le bon sol c'est-à-dire un sol pouvant supporter la construction. إلا كان مثلا le bon sol ما كيكونش قريب كيكون عنده واحد البروفوندور حتى ل 6 متر. d'accord. alors نجيو هنايا les formes ديال on calcule le volume de la fouille en puits si la fouille a une forme parallélépipède يعني كنديروا la longueur fois la largeur fois la hauteur. si la fouille a une forme cylindre donc forme cylindre كنديروا pi fois r au carré يعني الشعاع fois h. alors نبداو هنايا fouille en puits en pieux. alors en pieux إلا كان الارتفاع ديال لو بون سول كنلقاو أكثر من 6 متر، يعني وصلنا 6 متر وفتنا 6 متر ديال الحفير وباقي ما لقيناش لو بون سول. alors إلا كان mesuré en mètre cube c'est toujours en mètre cube on enforce dans le sol des éléments en béton armé d'un diamètre de plus ou moins 40 centimes et d'une longueur peuvent atteindre plus de 20 mètres si nécessaire. alors le bon sol est situé de plus de 6 mètres on les remplit de gros béton. d'accord. هنايا عندكم c'est une machine اللي كتحفر لينا كيكون فيها ديك لي ديامتر ديال هاد لو ديامتر هذا تيكون فيه بلوس او موان 40 سنتيم يعني 40 سنتيم في الديامتر ديال هاد الآلة. alors كتبقى هي كتحفر لينا تحفر وتتخرج رملة تحفر وتتخرج الرملة. عاد من بعد كتجي هنايا كتهبط لينا الحديد عاد من بعد كنديرو لو كولاج ديال البيطون ديالنا. alors من بعد عندنا لو foisonnement. alors le foisonnement c'est quoi? Le foisonnement des terres est l'augmentation de volume consécutive à l'amoblissement provoqué lors de l'extraction. alors foisonnement de terre et l'augmentation de volume consécutive à l'amoblissement provoqué lors de l'extraction. En effet, ordinairement, la terre extraite d'une fouille occupe un volume supérieur à celui de l'excavation. alors qu'il y a deux foisonnements, qui est foisonnement passager, foisonnement permanent. Un foisonnement passager, c'est celui que l'on obtient à partir d'un déblai sans tasser la terre. Et foisonnement permanent, c'est celui qui reste après damage et tassement de la terre mise en place. alors شنو هو هذا الفوازونمون؟ alors ملي كنديرو الديبلي مثلا عندنا غير بقعة أرضية بحدا شدينا حفرناه مثلا عندنا هنايا هاد الفولي حفرناه وحطينا الرملة ونفس الحفرة عاودنا رجعنا لها الرملة كيشيط لينا شي حاجة. علاش؟ لحقاش ديك الساعة الفوزونمون شنو هو؟ بحال لوغمونطاسيون ديال الفوليوم، يعني هاد الرملة هادي بحال اللي كيتزاد الحجم ديالها. alors ملي كنديرو الديبلي وكنعاودو نفس هذيك الحفرة درنا لها لو كومبلي كيشيط لينا الرملة لحقاش الفوليوم ديال الرملة ديك الساعة بحال اللي كتنفخ الرملة بحال اللي كتزاد الفوليوم ديالها. داكوغ. انا هذاك هو الفوزونمون. alors كاين جوج فوزونمون، كاين فوزونمون اللي هو باساجي وفوزونمون اللي هو بيرمانون. باساجي الا رجعناه بلا ما درنا كومباكتاج ديال ديك البلاصه ديال ديك البلاصه اللي عمرنا.
هذيك كيتسمى باساج. ولات عملنا لو تاسمون ديال ديك البلاصه on a fait le compactage ديال هذاك التيران من بعد ما درنا ليه رومبلي يعني اون فوا غادي نديرو لو تاسمون خصنا نزيدو ثاني رمله باش نعاود نديرو التاسمون عاد نديرو التاسمون حتى ما يبقى كاع يتزاد لينا الفوليوم داكشي اللي كيبقى سي لو فوازونمون اللي كيتسمى بيرمان داكوغ الوغ هنايا هاد لو فوازونمون هاد الفوازونمون باساجي لو بورسونتاج ديالو مع البيرمانون كيكون انطلاقا من لو تيب دو لا ناتور دو تير إلا كان عندنا الصابل فين كيكون 10% بيرمانون 3%، إلا كان تير فيجيتال كيكون 10% 3%، تير تري كومباكت تكون 25 10، كنهضرو هنايا داكشي اللي كيشاد، لارجيل سيش 25% 15%، لارجيل إيميد 25 حتى ل8%. داكوغ. Alors نجيو دابا لو رومبلي سي la dernière partie في التيراسمون. Alors le remblai mesuré au mètre cube, c'est le rapporté des terres afin de relever ce niveau. Alors مثلا هنا حفرنا هاد التيران كاملو بنيناه وشاطليناه هادشي هنايا. الوغ هادشي اللي شاطليناه هنا مغاديش نخليوه بيان سور خاوي، كنشدو لو ديبلي اللي ديجا عملناه كنديرو لو رومبلي كنعمرو بيه هادشي اللي في الجناب هو اللي عندكم في الصورة هنايا، هذا هو لو رومبلي. داكوغ. الوغ هذا بالنسبة لابارتي سي terrassement.